إن شاء الله النهاردة هنشوف مع بعض إزاي أحسب التركيز اللي هو قتل 50% من الخلايا باي MTT reagent. الرياجنت بيعتمد على إن هو لما بيدخل في خلايا الفيابل بيتفاعل مع الإنزيمات اللي موجودة في الميتوكوندريا اللي موجودة في الفيابل سيلز، بتتحول من يحصل له ريدكشن، بتتحول من الصوره اللي تلاقي صفراء، المحلول بيبقى لونه اصفر. انت عامه بتدوب الاول في 1 ml BBS، وبعد كده بتخففه في الميديا وتحط 100 مايكرو لتر دير ويل، بتسيبه لمده 4 ساعات، و الاربع ساعات وبعد الاربع ساعات بتلاقي في كريستالز اتكونت كده في الويلز اللي هي الخلايا العايشه. بتقوم حاطط عليها الكريستالز دي. انت محتاج تدوبها. هتدوبها ازاي؟ هتدوبها عن طريق اضافه لا اما SDS سوليوشن متدوب في BBS وفي 1/100 نورمال HCl، او باستخدام الدمسو كاورجانيك سولفنت، ولكن احنا في المعمل عندنا بنستعمل البروتوكول بتاع الSDS. المهم بعد ما بتسيبه بقى مع الSDS لما اوفر نايت حوالي 14 ساعه، بتيجي تقيس الابسوربنس عند ELISA بليت ريدر او مايكرو بليت ريدر. بتقيس عند 570 وبتقيس عند 630. 630 دي تعتبر الباك جراوند معايا. فانا المفروض بعمل ايه بقى؟ بساعة الحسابات بتاعتي. المفروض اشوف قد ايه فايبل سيلز في كل ويل عند كل تركيز. احنا مثلا كنا عاملين 8 تركيزات للدرج اللي معانا، تمام. ومعايا هنا الديمسو تريتد اللي هو نسبته ما تعديش كام؟ ما تعديش ال 0.5% من الديمسو. بعض الخلايا ممكن تستحمل لحد 1% ديمسو. فقبل ما تعمل الاسي بتاعك المفروض تكون مجرب تشوف الخلايا عندك الكانسر سيلز تستحمل فعلا ال1% ولا الماكسيمم بتاعها اللي هو الايه النص في المية ديمسو. طيب المفروض تعمل ايه؟ تحسب بقى الفيابيليتي في كل ويل، كام خليه ستيل عايشه في الايه في الويل. طيب بتعمل ازاي؟ بتيجي طبعا من كل قراءه بتطرحها من قراءه ال 570 تطرحها من قراءه 630. طب هنعملها ازاي؟ هفضل كل واحده واحده؟ لا، باجي بعمل عند صف جديد، بعمل علامه اللي يساوي، معناه انك جاهز انك تعمل ايكويشن. دلوقتي الايكويشن بتقول ان انا اخد القراءه اللي هي عند الايه مثلا عند 570 ناقص القراءه اللي هي عند، وتروح تضغط على القراءه اللي عند 630 وتعمل انتر. يطلع لك نتيجه الايه الطرح. بيطلع لك هنا في كل سل كده جنبها علامه بلس، تمام. البلس دي لو ضغطت عليها وسحبت ناحيه اليمين يبقى هو طبق نفس الايكويشن على باقي الايه النتائج. طيب لو انت سحبت برضك الداتا دي لتحت، تمام، احنا معانا 8 صفوف، تمام، ل 8 صفوف هتطبق لك على كل النتائج الويلز اللي معاك كلهم. ادي 1 ادي 2 ادي 3 3 4 5 6 7 ادي 8، تمام. طيب بعد الطرح ده يعتبر معايا مين؟ مازال هو الدمسو. فانت المفروض منك دلوقتي تعمل ايه؟ تاخد الافريج بتاع الدمسو. هتاخد الافريج ازاي؟ هتعمل برضو علامه اليساوي، تطلع فوق تختار من الفانكشن اللي هي الايكويشن الافريج، وتختار التو سيلز اللي انت عايزهم، او لو كنت عامل اكتر من 2 اعمل ايه خد الافريج بتاعه. فالافريج معانا كام؟ 7/10. فالمفروض ان انا اعمل ايه الدور دلوقتي؟ احسب الايه السيل فايبيليتي. يبقى احنا هنا عملنا ايه؟ طرحنا ال 570 ناقص ال 630، تمام. طب دلوقتي انا اعمل ايه؟ المفروض اعمل ايه؟ هاخد الدراج تريتد على الديمسو تريتد، تمام، واضرب دول كلهم في 100. واضربهم في كام؟ في 100. طيب هتطبقها ازاي؟ هاجي برضك عند قصد كل خليه في الجدول، هعمل علامه اللي يساوي، هفتح القوس، هاخد الخليه اللي هي الدراج ريتد على الافريج بتاع الدمسو، واقفل القوس في كام؟ في 100. طيب انا دلوقتي عندي الدمسو دي هتتقسم، يعني هي هتستعمل في كل الخلايا دي كلها، في كل النتائج دي كلها. فانا المفروض عشان اثبت بقى السيل دي هعمل ايه؟ هاجي عند وليكن الدمسو القراءه بتاعت الافريج عند الكي، الكولام كي رقم كام؟ رقم 27. فانا هاجي عند الكي في الايكويشن وانا بكتبها هعمل علامه الدولار ساين، وبعد الكي هعمل ايه؟ علامه الدولار ساين، واعمل انتر.
في الحاله دي بيقول ان انت معاك فقط 10.6 فايبل سيلز، نسبه الخلايا اللي عايشه دي البرسنت 10.6. خد معاك هنا علامه البلس تاني وطبقها على النتائج كلها. تمام. طبعا انت تشوف هنا بالعلامه العشريه كبيره، فانت ممكن تقلل العلامات العشريه من فوق من الاكسل شيت بحيث ان يظهر لك ايه رقم صحيح. تمام. طيب انا دلوقتي عايزه اطبق على الثمانيه برضو، يبقى ده 1 ده 2 او بمعنى اصح الاي والبي والسي والدي والاي والاف والجي والاتش اللي هم بتوع مين الخاصين بالطبق معانا. تمام. طيب دلوقتي انا ظهر معايا مين دي النسب الخلايا الفايبل، فانت المفروض على الشمال هنا بتكتب بقى بتشوف انهي دراج انت كنت كاتبه مثلا وليكن دراج واحد مثلا. تمام. دراج 1. وعندي هنا مثلا انا كنت عامله دوبليكيت من كل ايه دراج. دراج رقم 2. خلاص. هنا دراج رقم 3. تكتب الايه الترقيم بتاعك، وهنا الدراج رقم كام؟ رقم 4. فانت المفروض دلوقتي هتروح على قبل ما نروح برضه لازم تعمل التركيز هنا، يعني انت كنت عامل سيريال دايلوشن كام؟ انا كان عندي وليكن كان اعلى تركيز 100، فانا الخليه اللي بعدها انا كنت عامله 2 تايم سيريال دايلوشن، فانا ايه المفروض ممكن اعمل سيريال ممكن اكتب 50 بايدي كده على طول، او اعمل علامه اللي يساوي واقول له خد ال 100 ده هيقسمها لي على كام؟ على 2، بحيث ان انا لو غيرت ال 100 ده وحطيت 50 اوتوماتيك دول كلهم ايه هيتغيروا. هتروح برضو وتطبق على مين؟ على باقي الخلايا التركيزات. تمام. يبقى انا عندي الرينج بتاع التركيزات معايا عباره عن واعمل هايلايت بقى يعني وضح لنفسك الحاجه بتاعتك، وان دي مثلا الدراج ممكن توضح ان كل دراج مثلا هياخد لون معين، اي حاجه تحتفظ بالداتا ان انت تبقى فاهم الداتا اللي معاك ايه. خلاص. طيب انا المفروض اعمل ايه دلوقتي؟ المفروض احسب اكزاكتلي التركيز اللي قتل 50% من الخلايا. كل تركيز الفايبيليتي عنده قد ايه. تمام. وانا عندي دوبليكيت من كل تركيز. تمام. المفروض ان انا دلوقتي لو احنا بصينا هنا كده فيجوال بعينك كده ان انت عندك 25 مايكرو جرام في حوالي نص في المية من الخلايا ايه عايشين، ولكن ما ينفعش فيجوال كده وان انا اقول لازم بروح لسوفت وير معين ايه يقيس لي يكتب لي يعمل لي بالظبط الايه يحسب لي التركيز اكزاكتلي كام. تمام. طيب هنروح نعمل ايه؟ هنروح هنفتح سوفت وير اللي هو البريزم. هنفتح البريزم من الاول خالص عشان تشوفوا الاعدادات بتاعته. هتروح على البريزم، اول ما هتفتحها هيقول لك انت عاوز تدخل الداتا على هيئه كولم ولا على هيئه اكس وواي ولا جروبز ولا ايه بالظبط. تمام. فاحنا بالنسبه لنا الداتا بتاعتنا عباره عن هنا بقول لك لا اكس واي لا اما كولم لا جروب ان سو اون، فاحنا بالنسبه لنا اكس وواي لان انا بيبقى عندي هنا التركيزات المختلفه الاكس، وعلى الشمال بيكون معايا مين السيل فايبيليتي. طب احنا عندك كم من السيل فايبيليتي؟ انا عامله ايه دوبليكيت، انت ممكن بقى تعمل تريبليكيت او 4 5 وات ايفر اللي انت ترتاح له يعني. تمام. وهتعمل كرييت. يبقى انا كده جاهز ان انا الداتا من الاكسل شيت احطها فين في البريزم. هتعمل ايه؟ هتاخد الداتا كلها تاخدها كده كوبي معاك كنترول سي، تروح على البريزم وتقف عند اول كولم اللي هو اول نتيجه معاك، وتعمل كنترول شيفت تي. هتتحول لك من الوضع اللي احنا كنا فيه اللي هو الافقي للوضع الايه الراسي. طيب هنا مين بقى هتكتب الداتا بتاعتك اللي هو ايه دراج 1 مثلا اند سو اون. ماشي. وتكمل بقيه الايه الداتا. وهنا هتدخل الاكس اللي معاك. الاكس اللي معاك هنا عباره عن ايه؟ التركيزات عباره عن 100. ماشي. ف عباره عن ايه؟ عن ال 100 مايكرو جرام، وبعد كده بتكمل الداتا 150. السيريال دايليشن معاك احنا معانا قلنا كام؟ معانا 8 تركيز. ماشي. هتدخل ال8 تركيز كلهم فين؟ في البريزم، وتروح تعمل الخطوات اللي جايه دي. تمام. هندخل هنا ال100 وبعد كده ال50 25. ممكن تاخدهم كوبي على طول منين؟ من الاكسل شيت. ماشي. كنترول سي وتروح عند البريزم وتقف هنا هون وتعمل له برده ايه كنترول شيفت تي.
يبقى نقل لك كل التركيزات السيريال ديليش. يبقى هنا ايه اللي هو الدراج كونسنتريشن. طب الدراج كونسنتريشن اليونت بتاعته ايه؟ اللي هي مايكرو جرام بير ام ال. ده بالنسبه لنا. في ناس بتشتغل بالمولاريتي على حسب بقى الديزاين بتاعك كان ايه. خلاص. باجي هنا اول حاجه عشان احسب الاي سي 50 لازم احولها باللوج، يعني باللوجاريتم. بعمل انالايز، ومن انالايز بقول له لو سمحت ترانسفورم الكونسنتريشن اللي هو الاكس ده اهو حوله لي للوجاريتمك ايه داتا، ترانسفورم تو لوجاريتم. وبختار هنا ايه الداتا معايا، وبقوم ايه عامله له اوكي. بيفتح لي شيت تاني ويقول لي ان ده الريزلتس بتاعتك ايه ترانسفورمد اللي هو الاكس اكسس. باجي بعد كده بقول له انالايز، ومن انالايز بقول له ان نون لينير ريجريشن كيرف، وبضغط اوكي. بيظهر يقوم قايل لي ايه انت عايز تعمل ايه. بقول له عايز اللوج انهبيتور اللي هو التركيز فيرسس النورماليزد ريسبونس فاريبل سلوب. تمام. وبعمل اوكي. هيظهر عندي هنا يقول لي الداتا عطي لك اللوج اي سي 50، وعندك السلوب، وعندك الاي سي 50. دي اللي احنا محتاجينه بقى الاي سي 50. دراج رقم 1 الاي سي 50 اللي قتل نص 50% من الخلايا 16.23 مايكرو جرام بير ام ال. ده اللي قتل لي كام؟ قتل لي الخلايا. تمام يا شباب. طيب باجي بعد كده بقى ده القيمه اللي انت بتاخدها وبتعرضها في شغلك. بتيجي على الجراف، ازاي هتوضح الجراف بتاعك؟ ماشي. بتضغط هنا من على الشمال الجرافس. الجراف عندي هنا انت ممكن بقى ايه تعمل حاجات كتيره، ممكن تغير حاجات كتيره. هتيجي هنا تعمل دبل كليك على الجراف اللي ظهر. ظبط بقى الرينج مثلا من ماينس 0.5 لحد كام اللي انت عايزه. تمام. في الاول خالص روح للداتا سيت اون جراف. اولا احنا عايزين الترانسفورم مش نون لينير فيت اوف ترانسفورم، لا انا مش عايز الكلام ده خالص. اللي تحت ده كل ده اعمل له ريموف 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 ريموف. الداتا اللي انا عايزاها اللي هي مين؟ اللي هي دراج 1 و2 و3 و4. خلاص. واعمل ايه؟ واعمل اوكي. طيب الداتا دلوقتي ما هياش متوصله، تحس انها كده اسكترد كده. فانا هعمل دبل كليك على الجراف تاني، وهقول له لو سمحت وصل لي الايه الدوتس شو. هاجي من هنا. طبعا انتوا شايفين هنا فوق لو انت عايز تشتغل على دراج واحد ولا عايز تشينج تو اول داتا سيتس. فانا عايز اغير الكلام ده كله على الاول داتا سيتس. واقوم قايله له ايه شو كونكتنج لاين كيرف، واعمل ايه؟ واعمل ابلاي. لما تعمل ابلاي هتيجي تبص هتلاقي معاك الايه الكيرف بتاعك. خلاص. طيب لو انا عايز اقول له وضح لي هنا اهو، اعمل لي خط هنا اهو يوضح ان دي 50%، وان انا هكتب هنا اهو ان ده التركيز اللي قتل لي 50% من الخلايا. تمام. فباجي بعمل ان ايه بعمل ايه هنا؟ باجي هنا اهو على ال على بتيجي على الاكس اس. بتيجي على الاكس اس. بتيجي تضغط على الاكس اكسس، قصدي على الواي اكسس. سوري يا شباب، على الواي اكسس، ودبل كليك عشان يفتح لك ويندو جديده. الويندو الجديده اللي بقى بتقول لك انت عاوز ايه. هتقول له لو سمحت انا عندي الواي عندي 50%، اعمل لي لا اما تك لا اما تعمل لي لاين. ماشي. فانا هعمل ايه؟ لاين. طب اللاين ده انت عايز تكتب ايه؟ هكتب وليكن اللي هي الايه الاي سي 50. ده الايه نسبه التركيز الاي سي 50. طيب انت شكله ايه؟ شكله ايه اللاين؟ انت ممكن بقى تختار من هنا اللاين عايزه الكالر ايه، ولا عايزه الستايل بتاعه يكون ستريت ولا دوتد. طب والدوتد كبيره ولا صغيره؟ اللي انت بتختاره. تمام. وتعمل اوكي وتقول له ايه ابلاي. ماشي. تظهر لك هنا ان هنا الاي سي 50 ان دي يعني التركيز اللي قتل لي ال 50% من الخلايا. وانت بقى ممكن تكتب ان هو على الجراف هنا تكتب اي تكست. يعني مثلا ممكن تكتب هنا بالاكس، تكتب مثلا الاي سي 50 بيساوي مثلا كان اول مركب معانا على ما اعتقد 16.23 مايكرو جرام بير ام ال. ده لو انت عارض مركب واحد فقط. لكن لو احنا معانا هنا كام 4 دراجز، فانت مش هينفع تعمل كلهم في نفس الايه الجراف. فانت لو انت عايز تعمل دراج واحد فقط وتوضحه بتكتب الايه القيمه هنا. تمام.
طيب طبعا الواي اكسس اذا كنت عايزه بولد ولا مش بولد، بتعمل اللي هو الفورماتنج بمعنى اصح في الاكس او في الواي اكسس. عدل بقى الفورماتنج كله، الفورماتنج اللي انت عايز تعمله. عايز تغير الرينج بتاع الاكس اكسس ده، هو طالع لحد 150 بس انا اصلا ما عنديش داتا لحد ال 150 مثلا، ممكن توقفه عند ال 110 او 100 وال 105. تمام. بعد كده طبعا الكلام ده بعد ما بتعمل دبل كليك، فبتيجي مثلا اللي هي ايه شايفين فوق هنا اللي هي الاوتوماتيكالي ديترماينز رينج اند انترفال بتاع مين الواي اكسس او الاكس اكسس. تمام. فانا مثلا مش عايزاه اوتوماتيك، انا هقول له لو سمحت ان تشيك وايه واعمل لي هنا اهو مثلا 110 مثلا. تمام. ده الايه الرينج بتاعي. خلاص. نعمل اوكي. طبعا هنا ممكن تكتب بقى هنا مثلا دي اللي هي الايه السيل فايابيليتي او سيل كاونت على حسب بقى، يعني طبعا الداتا عشان محفوظه عندي فكاتب لي ايه سيل فايابيليتي واختارها. لكن لو انت لاول مره انت اللي هتكتب سيل فايابيليتي وبين قوسين الايه النسبه، واعمل بره الكليك بره هتلاقي الايه الداتا اتكتبت لك على الواي اكسس. واحنا كنا اوريدي حاطين في الجدول لما دخلنا الداتا ان الاكس اكسس عباره عن ايه دراج كونسنتريشن بير مايكروجرام بير ام ال. تمام. طبعا الداتا اللي فوق دي انا مش محتاجاها. وطبعا انت ممكن تغير هنا النوع الشيب او الستايل بتاع لكل دراج زي ما انت عايز. تمام. طيب انت بعد كده بتاخد الداتا دي كلها، بتقوم عامل رايت كليك هنا وتعمل كوبي جراف وتروح تحط مثلا في الباوربوينت بتاع الداتا بتاعتك في وتظبطها للنشر الدولي. احنا رافعين فايل اعتقد او فيديو ازاي بتجهز الفيجر للنشر. هو بنفس الحكايه زي ما خدت صوره ايمج، بتاخد الايه الجراف بتاع البريزم او الجراف من الاكسل او من اي داتا او مثلا اي برنامج احصاء، وبتروح تحطها في الباوربوينت وبتشتغل عليها. وممكن هتلاقي الفيديو على اليوتيوب تشانل. السلام عليكم.